السلام عليكم، هلو بنات، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بصحة وبعافية. اليوم اشارككم روتيني الصباحي. قعدنا مثل ما تشوفون الساعة 5:45، قعدنا الساعة 6 بين ما قمنا وهذه صارت 5:45. فزوجي قال لي امشي نروح نشتري دهن حار، عاجبنا اليوم ويا البيض، فكان نشاط صباحي عندنا. وطلعنا مثل ما تشوفون، توجهنا وين؟ للشواكة. شواكة منطقة قديمة أثرية طبعا، أغلبية الناس يعرفون هذه المنطقة، بيها شغلات كلش حلوة وقديمة. بصراحة أنا ما رايحة لها هواية، قليل يعني، بس هي منطقة كلش حلوة. فهناك يبيعون دهن حر أصلي وكلش طيب وأسعارهم مناسبة، وأهم شي عندنا الجودة، إحنا أهم من السعر، لأن هي بكل الأماكن إذا تشتروها تشتروها غالية، بس الجودة مالتها تختلف. فقلت آخذكم جولة سريعة وياي هماتين تغيرون جو وتشوفون. طبعا قعدت الصبح في الشي والله العظيم يعني طاقة إيجابية. هنا وصلنا للشواكة، شوفوا هي منطقة تعبانة وقديمة يعني. فوصلنا، طبعا مو كل الناس كانوا مفتحين، بس هذول اللي دا تشوفوهم، لأن احنا ظاهر رايحين يعني من وقت كلش، بس المهم هو هذا اللي كنا قاصدي مفتح، هاي المهم. فجبنا هنا دهن حر ورجعنا للبيت. فقلت اسوي روتين صباحي. طبعا تفاجأت اول مرة اباوع محل يباوع هذا، تشوفون هذه المحلات يبيعون شبك مال سمك واحبال وهيك شغلات، يعني انا ما شايفة هيك شي اول مرة. ليش ماكو ناس تصيد سمك يعني هنا أنا ببغداد، لو بس بالمحافظات ما اعرف. المهم هنا رجعنا كلش قريب علينا، أنا ساكنة بالعطيفية، فالشواكة كلش قريبة علي، يعني مجرد ما نعبر شارع حيفا. فقررنا أنا وزوجي، قلت له شنو رأيك أصور فيديو؟ قال لي okay. وهذا حمودي ابني أصغر واحد قاعد، طبعا هو اللي قاعدنا، ولا احنا لو مو هو نايمين. هو صحيح أصغر شي بالبيت، بس هو حاكم البيت، قعدنا براحته، ينومنا على مزاجه. اي فكان عندنا واهز، قلنا نطلع. وهنا النهار شوفوا الجمال، وهنا سووا تغييرات شوية بمكانك، وهذا السياج ما شاء الله خوش دا يشتغلون، والمنظر كلش حلو. والأحلى نسمة هوا باردة تخبل. رجعنا شفتوا ما تأخرنا، 5:45، 6:55 راجعين، يعني كل الموضوع ما طول نص ساعة. فهنا قلت أضم الدهن حار، أخليه بحافظة نظيفة وأخليها بالثلاجة، يعني تعرفون حارة تموع. وهنا هم زين لقينا أهل الصمون مفتحين، والخبز أنا قريب علي، زوجي ياكل خبز الشعير وأني صمون، لأن بصراحة ما أحبه هالقد خبز الشعير، طعمه شوية يعني ما أهوى. فقلت أسوي روتين صباحي الريوق، وشوفوا الدهن اللي بيه.